سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. إلهنا لك الحمد أولا ولك الحمد آخرا ولك الحمد ظاهرا ولك الحمد باطنا. نحمدك بمحامدك كلها ما علمنا منها وما لم نعلم. لك الحمد بالقرآن، لك الحمد بالإيمان، لك الحمد بسيد ولد عدنان، لك الحمد أن بلغتنا العشر الأواخر من رمضان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا. واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. يا من لا يفيد الوافدون على أكرم منه، يا من لا يجد القاصدون أرحم منه، يا خير من خلا به وحيد وآوى إليه طريد. اللهم اغفر لنا في هذه الليلة المرجوة أجمعين، وأجرنا من خزي الدنيا ومن خزي يوم الدين. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم المحبب إليك، إن كتبت في سابق علمك أن ليلتنا هذه هي ليلة القدر، فنسألك يا قسمته فيها من خير وفضل وستر وعافية وأمن وأمان
وهداية وتوبة وسعة رزق ونجاة وعتق من النار وعتق من النار وعتق من النار وحسن خاتمة. اللهم اكتب لنا منه أوفر الحظ والنصيب ووالدينا ووالدينا وأهلينا والمسلمين والمسلمات وما قسمته فيها من بلاء وعناء وفقر ومرض وعقوق وسوء خاتمة. فاصرفه عنا وعن والدينا وأهلينا والمسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا من تحب العفو يا من تحب العفو اعف عنا اعف عنا يا الله. اللهم اجعلها ليلة عفو وعتق من النار يا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم ارحم في هذه الليلة ميتنا واشف سقيمنا وأذهب أحزاننا وهمومنا وغمومنا وحقق آمالنا وبارك لنا في أبنائنا ووظائفنا ورواتبنا وزوج أيمنا وزوج أيمنا وزوج أيمنا وخص منهم من حضر جمعنا وارزق عقيمنا واهد ضالنا وقبل تائبنا واكفنا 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 شر مبغضنا وحاسدنا. اللهم امكر بمن مكر بنا. اللهم احفظ إماراتنا اللهم احفظ إماراتنا وأدم أمننا وأدم أمننا واكبت عدونا واكبت عدونا وانصر جنودنا وتقبل شهداء اللهم ارحم شهداءنا اللهم ارحم شهداءنا اللهم ارحم شهداءنا. اللهم انزل شآبيب الرحمة على قبر زايدنا. اللهم اشف وعاف واسعد ولي امرنا. اللهم كما اكرمتنا بادراك اولى ليالي العشر فهب لنا فيها المزيد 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 من الثواب والأجر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
وتفرج بها عنا جميع الكربات وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر.